بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المشاهدون الكرام والمستمعون والمستمعات، الحمد لله اليوم نحن سعداء جدا بأننا حاضرون في دار العلوم المحمدية الغوثية وفي حضرة كوكبة من العلماء، وانعقدت فعاليات ومسابقات أسبوعية عندنا في دار العلوم المحمدية الغوثية، وهذه الفعاليات تعقد سنويا الحمد لله، وتجرى مسابقات علمية بين الطلاب للخطابة وأيضا للمديح والإنشاد وأيضا للفقه والتفسير. وفي هذه الفعاليات في كل سنة يحضر الأئمة والحذاق الماهرون في الحديث والتفسير. ويعني الحمد لله اليوم كانت عندنا حفلة وأمسية ثقافية بعنوان علوم الحديث، وقد حضر فيه الأخ الكريم محمد ثاقب شريف الأزهري، وهو يعني أعطى محاضرة قيمة في علل الحديث. وحضر معه أخ كريم من مصر الحبيبة ومصر المحروسة ومن جامعة الأزهر الشريف، وهو أخي الكريم العلامة نقيب حسن الأزهري حفظه الله تعالى. فأنا يعني سررت جدا بلقائه، وأردت وأحببت أن أتكلم معه، وأيضا نحن نوصل صوتنا إليكم ورسالتنا إليكم في هذا التسجيل القصير. فأنا أرحب بك يا أخي الكريم. جزاكم الله كل خير، وأنا سعيد جدا كذلك بتواجدي هنا في دار العلوم المحمدية الغوثية، حرسها الله وحفظها وحفظ سائر المعاهد الإسلامية في العالم. نعم. وفي هذا اللقاء الطيب أنا أريد أن أتكلم مع سيادتك عن موضوع مهم، وهو أنا عرفت بأنك الحمد لله قد نشأت نشأة أزهرية، ودرست في المعاهد الأزهرية، ثم عملت الإعدادية والثانوية في جامعة الأزهر الشريف. فقل لي، ما هو منهج الأزهر الشريف في ترسيخ العلم وفي نشر الثقافة؟ نعم، منهج الأزهر هو المنهج. هو المنهج المنهجية، الله، بناء المنهجية نعم. العلمية في الدراسة والتعليم، نعم. من البداية إلى النهاية. فهو يأخذك منذ نعومة أظفارك ومنذ بداية تعليمك، يأخذك بالتدريج في مختلف وفي شتى العلوم والمعارف. فيبدأ بك من البداية من مرحلة المبتدئ، ثم تليها مرحلة المتوسط، وتنتهي بمرحلة المنتهي، وذلك بالتوزيع على مختلف المراحل العلمية من الابتدائية والإعدادية والثانوية، وحتى التخصص في الكليات العلمية المختلفة، وانتهاء بمرحلة الدكتوراه. ما شاء الله. أنت قلت كلمة التدريج، وما شاء الله هذه كلمة مهمة جدا وقيمة للغاية. لأن التدريج هذا هو ليس فقط منهج الأزهر، بل التدريج هو منهج الإسلام، وهو منهج سيدنا المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. وكما قال الله سبحانه وتعالى: كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. وأنا قرأت في كتاب سيدنا عبد الله بن عباس وهو يقول: الرباني هو الذي يعلم صغار العلم قبل كباره. فهذا ما شاء الله شيء طيب. فما شاء الله درست هناك، والآن يعني حضرتك في باكستان. فما هو شعورك في باكستان، وما هو قولك، ماذا ينبغي لعلماء الباكستان أن يفعلوا في خدمة الإسلام والمسلمين، وما هو تقييمك لخدمة الدين التي تجرى في باكستان؟ بداية طبعا جمهورية باكستان الإسلامية هي قبل كل شيء وفي البداية هي دولة مسلمة، وبالتالي من الطبيعي أن يكون الناس محبون للإسلام ولتعليم الدين الإسلامي. هناك حب ورغبة شديدة في تعلم العلوم الإسلامية هنا،
ولكن وأما ما تفضلتم به من أنه ما الذي ينبغي عليهم فعله تجاه العلوم الدينية، هو اتباع منهج الأزهر الشريف، وأيضا الالتزام بالوسطية والتي دعا إليها وقام عليها سيدنا ومولانا الشيخ بير محمد كرم شاه رضي الله عنه وأرضاه الأزهري. فعلينا ألا نفرط، لا إفراط ولا تفريط، الوسطية دائما والمنهجية والتدرج، والخلاصة الاتباع منهج الأزهر الشريف، فهو طوق النجاة لهذه الأمة. ما شاء الله ما شاء الله. نعم. والشيء الأخير الذي أنا أريد أن تتفضل هو حضرتك، أنا سمعت بأنك تدرس في هذه الأيام في جامعة هناك في عند أخينا الكريم ساقب شريف الأزهري حفظه الله تعالى. فالآن أول مرة جئت إلى دار العلوم المحمدية الغوثية وحضرت الحفلة، وأيضا التقيت مع الأساتذة الأفاضل هناك، فما هو شعورك بعد قدومك هنا عن دار العلوم المحمدية الغوثية؟ بصراحة أنا أشعر بفخر وبسعادة بالغة لا توصف بعد رؤيتي لهذه المسابقات العلمية والأنشطة المتنوعة، والتي يعني هي يعني قليلة ونادرة في مثل هذه البلاد التي هي بلاد أعجمية وليست عربية، ولكن مع ذلك تجرى فيها مثل هذه المقابلات والمسابقات التي تنم وتكشف عن مدى الهمة العالية الموجودة في أبناء الجامعة. فأسأل الله تعالى أن يبارك فيها وأن يزيدها رقيا وتقدما. بارك الله فيك، ونحن نرحبك ترحيبا قلبيا خاصا بقدومك وعلى قدومك في دار العلوم المحمدية الغوثية، ونحن نرجو تكرار اللقاءات إن شاء الله. وأيضا إن شاء الله نحن سنقدم دعوة خاصة لسيادتك أن تأتي عندنا ويعني تقدم محاضرات قيمة إن شاء الله في المستقبل. بارك الله فيك. وأيها المستمعون الكرام، شكرا جزيلا على استماع هذه المكالمة القصيرة، فدمتم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.